السلام عليكم متابعينا الاعزاء، دائما من سوق بير وناس ومع السيارات السياحية، وهذا اخر سوق le 30 اوت 2024، يعني السوق الجاي بعد ممكن جدا انه ما يكونش مع الانتخابات الرئاسية. هذو هما السيارات اللي صورتهم، حاولت اني نصور لكم مجموعة كبيرة كما راكم تشوفوا فيها. المهم خاوتنا اللي تفرجوا فينا من الفيسبوك، ما تنساوناش بال like و partager هذا الفيديو. على العموم احوال تاع السوق، شوية السوق هذا نشوف فيه شوي، كاين شوية واحد الركود هكا، كاين سيارات تباعوا، كاينين اسوام، ولكن كما قلنا كاين شوية كواحد الركود. على بالكم الناس لاتين مع الدخول المدرسي وغيره. المهم ما تنساوناش بال like خاوتي، متابعه طيبة، partager هذا الفيديو والى اللقاء. عندنا Clio 4 série 2013، واش سمعتوا فيها شيخ؟ عطاونا 232. 232 un deux 16 V. ماشية 133. 133 المعاود. المعاود ما فيهاش. ما فيهاش، الله يبارك. فيها des retouches برك هكا. المعاود ما فيهاش. الله يبارك. الرقم تاع خويا؟ 06 66 06 66 99 99 62 62 44. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. Kia Cerato série 2014، واش فيها المعاودة؟ vernis على برا، pare-chocs كيما نقولوا حنا. واش ماشية؟ 320. واش سمعتوا فيها اليوم؟ 235. المعاود قلنا pare-chocs، ماشية 235، essence gaz. الرقم تاع خويا؟ 06 76 65 71 88. بارك الله فيك. البيعة قريبة، مازال شوية. واش قلتي لي ساموك؟ 235 boîte auto فيها ال toit. فيها الفروة هذا لهنا. يعطيك الصحة. الجولف série 7 هذه série 2013، واش سمعتوا فيها؟ 292. ال finition R-Line، ال moteur 2 لتر la 143. واش فيها معاود؟ raccord في ال pare-chocs من هيك. raccord في ال pare-chocs من هيك. المشية سقسيت كلها. المشية قداه؟ 256. الرقم تاع الهاتف؟ 06 71 51 42 92. بارك الله فيك. CRDI normalement. ها مازوت. واش ماشية؟ 186. 186. واش سمعتوا اليوم؟ سمع ساموك على برا؟ قبل السوق اللي ورا هذا 285. ساموه 285، عندها زوج سواق هكا. السوق اللي قبلها. هذا السوق تاعها الثاني. الرقم تاع خويا؟ 07 76 10 29 65. المعاود ما فيهاش. الله يبارك. côté من ثم ولا منا passager؟ فيها كمية هنا، هاي فروة. معليش ماشي مشكل. عندنا 308 série 2009. وسمعتي فيها الساعة؟ عطاوني 145. 145. الموتور الموتور محطوط. ما فيه شروال ناعس. ما تحطش فيه المفتاح. الله يبارك. ربي يبارك. لا 6 V جديد نظيف. هذا 90 ولا لا 110؟ عندك فيها شوية معاود على برا. مش فيها المعاود. معاود فيها شوية على برا، اللي يعرفوني يفهموني. اروح فيها باب انا قاعد نشوف فيها الله. ها وفيها نص سلال هذا. مرشوش تله. ضيف هذا ثاني كيف كيف. في هنا ضارب حتى له. فيها نص باب. شنو على برا. داخل ما فيهاش. ما فيهاش. صورنا من الداخل. هاني نشوفوا فيها. صورنا من الصالون. صور لي عمي وعمي نعتر. صور لي عمي هاي دري dédicace لعمي عمار. انا عمي معليش ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يطول في عمره. واش قلت لي هذا المعاود تساموك 145 موتور محطوط. موتور مليح. فيها كلش غير طوا. كلش فيها غير rabattable l'alliage. قدر الرقم تاع خويا؟ 0556 51 55 47 الاخر. وقداه البيع تاعها من الاخر؟ مازالت بعيدة. قداه طالع؟ 190 على 400. 190 شوية حارة. هاي مشات. عندنا فولكس فاجن كادي série 2015. واش فيها معاود؟ ما فيهاش. واش ماشية؟ ماشية 254. 254 موتور 26 TDI. لا شحال فيه؟ 90 الله اعلم. 90. واش سمعتوا لي؟ الصبيغه ما فيهاش. ما فيهاش الصبيغه. واش سمعتوا اليوم؟ عطاو لي 35. فوق واش؟ 235. 235. الرقم تاع خويا؟ 0773 0773 21 21 31 31 53 53. بارك الله فيك. عندنا داسيا ستيبواي série 2016 نشوفوا مع مولاها. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش سمعتوا في المبروكه هذه؟ 247 moteur essence. Essence gaz. واش من série الغاز؟ 2016. واش ماشية؟ ماشية 350. المعاود؟ ما فيهاش. فيها شوية les freins هكا. فيها نتشاف. هاني نشوف فيها هيك في اللاله ذاك. قلت لي سمعتي 247. 247. الرقم تاع خويا؟ الرقم تاع الهاتف؟ 06 06 62 62 57 57 01 79 01 79. بارك الله فيك. تعيش. تعيش. نعاودو نرجعو فيها شوية فروا هنا. هذه الحاجة اللي قلتها على عيني. قال لهم مازالت شوية. عندنا غريت وول M4 série 2014. واش ماشية؟ ماشية 178,000. 178. موتور م révisé ولا لا؟ لا مش لا لا. الله يبارك ما شاء الله. واش سمعتوا فيها؟ سمعنا فيها 200. 200. واش ماشية؟ 178,000. 178. قلنا سقسيتك المعاود. المعاود ما فيهاش، فيها ضربه في ال pare-chocs maquillé. OK. الرقم تاع خويا؟ 07 8 82 07 82 54 54 31 31 82 82. بارك الله فيك. الله يبارك، نجحوا بزاف خلاص في السوق ال M4 صدقوا. الجريت وول هي والفولكس C 31. هذه عندنا داسيا لوغان série 2016. واش سمعتوا فيها خويا؟ 92. 192. الموتور 1 2 16 V كما رانا نشوفوا فيه. واش فيها المعاود؟ ما فيهاش. ما فيهاش. واش ماشية؟ 250. 250. الغاز. الغاز فيها الغاز. فيها الغاز. واش من série؟ 2022 21. الرقم تاع خويا؟ 07 07 95 80 25 66. عاود لي. 07 95 81 25 66. بارك الله فيك. الموتور l'un deux essence. عندنا 207 série 2011، مازوت هذه ولا 1.6؟ 1.6، واش من 1.6؟ 1.6 HDi. HDi، la 112 92 16 V ولا؟ واش ماشيه؟ هي لها باطمه. لايح لها باطمه. وهي دركا في ال compteur شحال؟ 400. واش المعاود واش فيها؟ عندها الباب هذا واللال هذا وال boîte caisse. وال boîte caisse. واش سمعتو قلت اليوم؟ 70، 170. 170. الرقم تاع خويا؟ صاحبي. يعيشك، بارك الله فيك. المهم زينا ال prix. المهم خوتي، هذه شفنا السومه 170، موتور 1.6 HDi. عندنا Polo Police série 2008، واش فيها معاوده؟ ما فيها والو، فيها فوا في الليل هذاك. الله يبارك. انا نشوف فيها عملنا شوية في ال capot ولا كاك. واش سمعتوا فيها؟ عطاونا 150. 150. واش ماشيه؟ ماشية 394، moteur م révisé. L'un 2 ولا l'un 4؟ L'un 2. L'un 2. فيها الغاز؟ ما فيهاش. ما فيهاش. الرقم تاع خويا؟ 06. 06. 55. 55. 15. 15. 22. 22. 96. 96. بارك الله فيك يا صاحبي، تعيش يا صاحبي. هذا يكون من الحزام، انا ندير 400,000 و100,000 تاع شوا 4 12 تاع القهوه، 4 شرفه tendance 80 و 300. لا 50 ولا 25 مستوى 10,000. اهدر هاتي زوج، هاتي زوج، اعطي زوج tendance منا منا زوج هاي. عندنا Chery QQ série 2014، واش سمعتوا فيها شي؟ عطاونا 107. 107. واش فيها الماء؟ ما فيهاش. واش ماشية؟ 196. 196. الرقم تاع خويا؟ 06 71. 06 71. 25. 25. 14. 14 14. بارك الله فيك. اسمع، تسمع فيك ديما نقول نمشي tendance بزاف، ربع راتوات و chargeur الزيت. فيها الضربة هذه. ربع 12 تاع القهوه، 4 شراب هاي خالي tendance 80 و 200، tablette ال magique تاع 50 25 طابلات، يعني اي صميم يعرفوه ويشوف معروف من قديم الزمان. احكم احكم، معروفة في جبد، احكم واش يعني. عندنا Hyundai i30 série 2019، ال moteur 1.6 6 V. واش فيها معاود؟ essence هاي، ما فيهاش معاود. واش ماشية؟ 118. هنا فيها الغاز؟ فيها الغاز. série جديد، واش من série؟ 19 بعد. واش سمعتوا فيها اليوم؟ طب ربي، اش ما سمعتوا من قبل؟ السوق تاعها الاول. هذه السوق تاعها الاول. الرقم تاع خويا؟ ال numéro. كعبه 25 25. 06 65. 83. 83. 06. 06. 31. 31. سومه فوق واش برك باش يعيط فيه؟ انا في السوق يا فوق والو، يعيط ويسوق بربي. خلينا نشوفوها ونعاودو نرجعو نهضرو معاه. سيدة ماشي 10 لا 9 9 تبغى خويا راهم غاليين. هيا هي دوك نعطيك عندي، هاني جيت من المانيا وجه الالمان. i30 ما جاية مع الكيا Ceed. نبيع الخرج. وال i20 مع الريو في الحجم وكذا نفس. او 54 كعبه 15 54 مليحة يا بتاع. عندنا Dacia Duster série 2021، داخله في ال moins 3 ans كيما رانا نشوفوا ال matricule هيك. وسمعتوا فيها اليوم 350. واش الموتور فيها؟ 1.3 TCe essence turbo، la 130 chevaux. واش من finition هذه؟ واش من finition؟ ما على بالكش. واش ماشية؟ 75. 75. في الرقم تاع خويا؟ العواده ما فيهاش؟ ما فيهاش. الله يبارك. 55. 055. 07. 07. 23. 23. 68. بارك الله فيك. 60 الاخر، 68، ها 68 مش 58. هيا عم اسمع، خلصوا اسمع، السلعة سمعتوا السوارد ما كانش ولا تاكلوا المدري. واحدة لعمي واحدة لخالي. لا ما علينا ما ديرشو. انا ولدت الله يبارك. اسمح لي الشيخ حسين تفضل. عندنا كيا ريو série 2013، هذه la toute مجموله، boîte manuelle. manuelle. manuelle، ها فيها toit، فيها كلش. واش سمعتوا فيها؟ عطوني 227. 227، واش ماشية؟ ماشي 270 الف ريال. 270 الف ريال. الموتور مش مريفيزي. موتور مش مريفيزي، المعاود. المعاود ما فيهاش. الله يبارك ما شاء الله. رقم تاع خويا؟ 06 75 29 65 94. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. normal جداد دي. هكاك بعد هي ما تشوفوا هذه la toute، sièges cuir وكذا، toit حلوة في العين، ربي يبارك ما شاء الله. بالنسبة لي أنا هذه خير من كومبيس. moteur l'un 4 ولا l'un 6؟ un 4. عندنا 308 série 2009 active هذه normalement. Moteur l'un 6 مريفيزي، قلت ما فيش غير toit ها. مسيقي. اها واش ماشية هي ضرب؟ ماشية 400. 400. العواده واش فيها؟ pare-chocs arrière. Pare-chocs arrière وفيها شوية les froids. اها فيها شوية شوبيه في ال toit باش اللي تسمى اللي يشري وعلى بالو. ها واش سمعتي فيها اليوم؟ 150. 150 قريبه شوية، مازال. مازال شوية. قداه طالب منك؟ من فوق شوية 60. ها الرقم تاع خويا؟ 077 75 60 40. عاود لي تشوف. 71 75 60 40. بارك الله فيك. تعيش. قلنا فيها شوية شخوبيه لهنا و الداخل راهي نظيفة لاباس، فيها froid لهنا. هذه من بين أبرز مشاكل السيارات الفرنسية هي الشهوبية، هذه ال vernis تاعها ما يعيش بزاف. عندنا فيات تيبو série 2023 finition Life. واش سمعتوا فيها اليوم؟ 330. 330. واش ماشية؟ ماشية 58. 58 الف، الله يبارك. مشيتوا بها شوي. ماشية ايه. المعاود ما فيهاش. ما فيهاش، فيها ال boîte caisse هي مضروبة مش مخدومة. اي هاني نشوف فيها من هنا كنصوروها. الرقم تاع خويا؟ معليش السومه مازال شوية ولا؟ مازال شوية. اها 06 06 66 66 59 59 60 60 14 14. بسكرايه. بسكرايه. خيار الناس، مرحبا بكم. نروحو نشوفوا ضربه، فيها ضربه في ال pas de caisse اللي من هيك à froid. اسمح لي finition Life. هيك عندنا بارتنير TP série 2011 moteur un 6 la 110 يبان la 110 ها 90. واش ماشية مبروك هذا؟ 314 موتور مريفيزي محطوط. اها واش فيها المعاود؟ Masque avant. واش سمعتوا فيها؟ 180. الرقم تاع خويا اذا حد 07 74 90 88 04. السومه قريبه مازال شوية، مازال شوية. ربي يجيب الصدر خويا. Masque avant على برا ولا على برا؟ يعطيك الصحة، بارك الله فيك. مجموله من كل شيء. ها هاي هوك نجي لخويا. اسمح لي اخويا انا جاي. عندنا فولكس فاجن. شي هي؟ عندنا فولكس فاجن باسات série 2011، واش موتور فيها؟ 2 لتر la 143. la 143، واش من finition؟ La Cara Plus. La Cara Plus المجموله، قلتي فيها park assist، فيها ال auto hold، auto park. فتحنا الباب 230. 200، واش ماشية هي؟ في compteur marqué 350. 350، 350 الف. الموتور هذا محطوط؟ محطوط، إيه. واش ماشي اذا كان؟ مهم مليح. بال garantie. الله يبارك، ما شاء الله. قلتي zéro عواده، zéro. عواده، zéro صبيغ. الله يبارك. جديد جديد، suspension جديده. الرقم تاع خويا؟ 05 41 66 80 91. قلتي ساموك 200؟ فتحوا لنا الباب 230. 230. بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله، يعيشك اخويا. فيها l'auto park، park assist. ما قاليش واش ماشي الموتور، بصح شوية bricolé حبيبي. عندنا رونو سينيك ديوانا كما رانا تشوفوا فيها، الموتور 1.6 16 V، العواده ما فيهاش. الله يبارك، ما شاء الله. وسمعتوا فيها الشيخ؟ السلام عليكم. 228، واش ماشي في compteur؟ 288. 288، zéro عواد. هذا مش المجمول، المجمول. ما مبلع، فيه climatiseur digital، في كل شيء. خصو ال toit وخصو هذوك اللي يجيو لتحت، كاينين ولا لا؟ اللي يخبيو فيهم تحت الرجلين. كاين فيه. كاين فيه. الله يبارك، ما شاء الله. ديوانه وراقيه كلها عنده كل. ديوانه 2024. 2024. الرقم تاع خويا؟ 077 58 79 05. الله يبارك، ان شاء الله. السومه مازال شويه؟ مازال. مازال. سامو قلتي 228، ما شاء الله. الله يبارك، عز يعني، ما شاء الله، شاء double V. نشوفوها لهنا. عندنا كليو كلاسيك série 2004، واش فيها المعاود؟ ما فيهاش، فيها la froi. فيها la froi. واش ماشية؟ ماشية 5000. 500000. 500000. هذيك هي. الغاز فيها ولا ما فيهاش؟ الغاز فيها 2024. الله يبارك، موتور مليح. ما ينقص الزيت، بيع 10 موتور بنقص الزيت. Crémaillère تقربع. الله يبارك، هي بلي كانش قد الصفا. قد الرقم تاع خويا؟ 06. 06. 76. 76. 14. 14. 88. 88. 88. 88. قلتي ساموك 125؟ 125. وقداه البيعة تاعها؟ قلت. كون سلكتو لهم بحالهم. قداه. اللي سامني خالي خو يما. يا معليش يا خويا، ربي يجيب السوق ان شاء الله. بارك الله فيك، تعيش يا ربي يبارك فيك. شكرا الناس ملاح. اعطونا الصواب، عطاني قلت عتاتي، قلت عتاتي يا عندنا ربي 10000 عام. عندنا فولكس فاجن جولف 2 série 85، معاودة voile هذه. واش سمعتوا فيها؟ مازال ما سموني. ما سموك على برا والو. السومه وين تدور؟ والله ما على بالي، والله ما على بالي. واش فيها واش ما فيهاش واش؟ شوف فيها مقاومه، بلاصة كلشي مريقل. كلشي مريقل. قاعد الرقم تاع خويا، الرقم تاع التليفون؟ 663 90 56 80. قديها à peu près؟ قديه السومه؟ فوق واش ولا فوق واش؟ واش طال؟ جيت للسوق باش نعرف السومه. هو مليحة كان تقول على الاقل فوق واش باش يعيطوا لك ولا حلاله ويزيد. اللي يعرف هو اللي السومه. دبر راسك، يعطيك الصح. المهم ها هي، كاين اللي يعينوا فيها ويعرف سوامهم يسوم. ديال داخل نظيفة، الموتور بيدور مليح. عندنا Cielo série 99 موتور 5. وسمعتوا فيها باب الله كش ما سمعوا تي لا برا، كش ما ساموك على برا. واش السومه فوق واش؟ فوق 70. فوق 70. واش فيها المعاود؟ برك هذا ما كان موتور مليح. الله يبارك فيها، دورانا في دور مليح. الغاز فيها واش من série؟ 2024. الرقم تاع عمي؟ الرقم تاعك؟ 06 76 06 76 76 02 02 87 86 87 86. بارك الله فيك. عايش. ها الموتور. Attention, tu es tombé digital. Tombé digital. 80 بل 80. هذا الطريق هنا. زعما. هو بس 25 والله ما. خلي روحك.